شايفين؟ ده اللي بالمكسرات، ده اللي بالزبيب وجوز الهند. الزبيب هنا على الوش اهو، الزبيب فوق وش الرز ده، الريحه بقى جميله جميله. دولت الحلو، حلو وحادق، وده الحادق، رز الحلو والرز الحادق، بالهنا والشفا. ما تنسوش بقى تعملوا لايك وشير، واللي بيتفرج عليا اول مره يعمل اشتراك للقناه. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. هنعمل مع بعض النهارده بقى الرز المعمر الحلو والحادق. عندي بقى مقادير الرز المعمر الحلو، رز، وعندي معلقه ملح، وعندي اللبن، حليب، وعندي زبده. ومقادير بقى الرز الحلو، هنعمل البرامين دولت، الطاجنين دولت حلو، والاتنين دولت اللي زي بعض دولت هنعملهم حادق. معايا بقى سكر، هحلي اللبن، والسكر طبعا طبعا الرغبه اللي عايز يحلي، هحلي اللبن دوت بالسكر، حط سكر احلي اللبن. عندي جوز هند بيكون يعني مبشور، يستحسن يكون مش خشن قوي. نعم. عندي زبيب نقعته في شويه ميه. عندي قشطه، قشطه من على وش اللبن، بتغلي اللبن وتحطيه في الثلاجه، تاني يوم بتاخد الوش القشطه من عليه وتحطيه في علبه وتحطيه في الثلاجه عندي. وعندي القشطه، وعندي ميه لو عاوز ازود اللبن. هنبدا بقى مع بعض نغسل الرز. غسلت الرز، نضفته كويس اهوت وصفيته من الميه، وغسلت الطواجن. هنعمل بقى الاول الرز الحلو اللي بالسكر ده بقى كده، مقدره هنا ده. هنبتدي بقى نجيب الاول اللبن ونحليه بالسكر. بسم الله الرحمن الرحيم، نقلب السكر في اللبن. اللبن انا مسخناه على النار، السكر في اللبن. هنحل اللبن بالسكر، السكر ده في اللبن اهوت. هبتدي بقى احط الزبده في البراد، البراد ده اللي انا معايراه، هو الرز ده لسه ما اتغسلش، نص رز زي ما عملته معاكم البرام قبل كده. احط بقى السمنه في ارضيه البرام كده، هاي حطي بقى الارضيه بتاعته كلها كده اهو، سمنه زبده، لو انت بتفضلي زبده تانية بس هو يبقى بالزبده البلدي اطعم طبعا وقلب. لو عايزه تحط اي زبده تانية او تخلطي ده اختياري. نبتدي بقى نحط الرز، حطيت الزبده الاول اهي، رشتها في الطاجن كله اهي، الارضيه بتاعت الطاجن كلها. هبتدي بقى احط الرز. بسم الله الرحمن الرحيم، انا غسلت طبعا الرز كله على بعضه. بالك ان الرز لما بيتغسل بيزيد، عمال انت كل معيراه. اشوف برضه كل الرز ده اهو، الرز اهوت، الرز
ستان اهوت. هبتدي بقى احط جوز هند، احط شويه جوز هند على الرز، على الرز عادي، شويه جوز هند مع جوز هند على الطبق التاني. احط الزبيب طبعا، حتى السكر في اللبن. نقلبهم مع بعض. بسم الله الرحمن الرحيم. هبتدي بقى انزل باللبن. بسم الله الرحمن الرحيم، اللي انا محلياه بالسكر. بسم الله الرحمن الرحيم. كله احلى بقى طاجن بالسكر، اجمل طاجن بالسكر والزبيب بالمكسرات، طاجن حلو بقى يبقى جميل. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على النبي. هاخد بقى حته قشطه، قطعه قشطه، عايزه اجيب لها معلقه ثانيه، قطعه قشطه بقى على وش الطاجن اهيت. بسم الله الرحمن الرحيم. دي بقى تخليه روعه، هتخليه طعم بقى وريحه جميل. الله الله جميل. وادي قطعه القشطه، ده بقى اللي استعملناه في السكر ديت، ما ننزلهاش في الحلو في الحادق بقى، في الرز الحادق. ابتدي بقى ازوده شويه ميه كده، هبتدي بقى على طول ده هيدخل الفرن. ابتدي بقى اعمل الرز الحادق. هاخد بقى معلقه الملح اهي، اقلبها في الرز اللي هو عيار الطاجن. هاخد زبده برده وافرشها في ارضيه الطاجن. يعني الزبده ديت برضك يعني عايزه تزودي شويه تقللي شويه، برضو ديت اختياري برضه. هحط انا بقى الرز، هنزل بالرز، الرز ده اللي عليه معلقه الملح، معلقه صغيره ملح، ده اللي هو الحادق. الرز لما نشف زاد. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على النبي. ناخد الرز ده، ده معيراه يعني على قد الطاجن، بس هو اللي نفش لما شرب الميه نفش. بسم الله الرحمن الرحيم. هبتدي انزل بقى عليهم باللبن، على الرز الحادق اهو. بسم الله الرحمن الرحيم، باللبن. كمان شوية لبن. بسم الله الرحمن الرحيم. تغطي الرز باللبن ونزود بقى في الفرن. حط له قشطه، احط له بالمعلقه اللي ما فيهاش السكر اهي، عشان بس ما تغلطيش وتحط السكر في قلب الحادق. معلقتين قشطه. الله الله جميل. بس كده هوديه على الفرن بقى، هكون مولعه الفرن بقى قبلها، بحطه في الفرن واكمله بقى في اللي ناقص ده عشان ما يبقاش مني في الفرن. بس كده. بسم الله ما شاء الله. ايه دي ولا الريحه؟ ايه دي الريحه دي؟
الريحه ما اعرفش الريحه الجميله دي، انا نفسي تشم الريحه دي. عايزاكم لو الكاميرا بتجيب ريحه الرز المعمر ولا الرز اللي بالسكر، الرز الحلوه الحلو والحادق، يا جماله يا جماله، ها يا جماله، شو يا جماله عامل ازاي، يا جماله يا جماله. اللهم صل على النبي، بسم الله ما شاء الله، صل على النبي. ها شويه كده وهنطلعه من الفرن. الرز، رز المعمر الحلو والحادي، الحلو حلو، الحلو حلو. انا ماشي الله اكبر، انا نفسي اما تيجوا تاكلوا بس بعدوا صوابعكم. الطريقه دي اللي انا عاملاها دي وجربوها كده وعدوا صوابعكم قبل ما تاكلوا الرز، الريحه جميله، الله الله اكبر.